بسم الله الرحمن الرحيم. أنا معكم وسيم حبيب في درس جديد من الدروس التي قد بدأناها حول حل الورقة. كيف نقوم بحل الورقة باللغة العربية؟ فهذه الدروس سوف تكون متعلقة به. ولكن قبل أن نبدأ بنشاطنا اليومي أريد المشاهدين الذين يتابعوننا لأول مرة أرجو من سماحتهم أن يشتركوا بقناتنا. وأما الآخرون الذين يتابعوننا من قبل فألتمس في حضرتهم ألا ينسوا الإعجاب بالفيديو. فتعالوا لنأخذ درسنا اليومي. أيها المشاهدون الكرام، ما درسنا سابقا سنأخذه اليوم عمليا وتطبيقيا. فإذا أردت أن تدخل قاعة الاختبار فأولا أنت تعبر المفتشين الذين يفتشون الطلاب عند البوابة، فيجب عليك أن تكون فارغ الجيب من كل شيء يورط الممتهن ويوقع هذا الممتهن في أن يظن بك سوء. فإذا عبرت هؤلاء وجلست على مكانك ويكون مكانك محددا من قبل، فتذكر ما عندك من الأوراق، وبعدما تعطى الورقة من قبل الإدارة وتقرأها من أولها إلى آخرها بكل تنبه وبكل يقظة. وبعد هذه القراءة ذات انتباه يجب عليك أن تختار من بين هذه الأسئلة سؤالا تعرفه أكثر فأكثر. ويمكن أن يكون هذا الفيديو قد نال إعجابكم، فلا تنسوا الإعجاب بالفيديو. والسلام.